سلام سلام حوات كلكم عابزلكم والسلام انطعنا نداتمنخو كبرات حواتي كم كل جزي سلامكم بزحي بللي مساهم زلخو حبتهم سلامي مبار كبرات حوات كم زفلت أو دامت اللدت كمي حالفو كمي يحالفالو نحنا كوا أملهم مسكن تبقينا بعلنايو كم زين نحنا تبقى بعلكم ما تكون ها تسفاي يكبر بعلتم ولا تسفاي كبرات حواتي تنك يرد النيو سراح تمهرتي أب زي وعليا وعلا زلا أو دامتنا انتقانا كن قدني خم تزوالكهم بتازلاتنا مالتي قدنا يكوننا أخول نتورفن كنسرح جن بتازلاتنا ذكرنا يخن وعلنا عنا رما دسيب لنا مالتي أو دامتنا كم رما ندقنا مالتي ندقنا معناتو خم تزبلكم بزح على فساتهم بايناختن إلهم سلازب علو زم سأم زلو عدو تمهارديو سخانة مالتي سلازي نحنا دما خنزكرنا خنريم كلنا حتى معنا بعدلون حتى من مالتي بايناختن حالف مش انت يتقابر لك حجي تايدا تسرحي قريلو من مالتي ناتنا لومي اتسحلفين عايزهم عديو ناتنا دما حجي نايلوم معنتي وقليلة يوم مالتي أسوا إلى ترديو مالتي سلازي كم تزبلكم بتزللنا منطقة يكون حلو كمتي بزح نقرأ قال يكون ناكن سرح مالتي مخبرات حوات بدك مرحس أو دعمت ندابلكو نفتزوا علنا يو قبلكم بحسب نكاتات اللهم سنة وحخنو سلازي كم زين رئيس لنا مالتي أدارينا يزلنا مقبتاتنا كم تزبالكو خن تيز بحالا يكونا نقول إن شاء الله دس يزبلك ويكا أو دامتي لكا تقرب كاللخا نعخا يكون ندك خامالتي بتحادة مداي ندكنا تناتنا ونرئي مالنا مالتي بتي زلو وديكون خعابيس بتناتنا من قدوني حق حجم مساحتيو نايتي زلنا يو عدي إنا حيزنا نخيد ولو نحلفنا يوم نكون نخيدنا قنكا اتناتنا خاختر في بلون عبي أقدس نسي اتناتنا يمالتي سلازي كبرات حوات نزي مسل نيرو مدلواتنا نقدم بلو متيخو مسانات تساتفو كنا ترفولكم هنا خبرات حوات مع تسخحو علنا إنا أو دعمتيو اللهم دوبلنا قرابتنا مالتي كبرات حوات بزخانة أو دعمتنا كم زري وزلهم كب زبالة مالتي أزيون دسي زبلكا ولا دخامي هالو ومبر بالدعم عقابة زلكا مالتي أنا صدقي مني إلى أنت زحلفاني رويت خان أنت زقبرني راسي كم زي ولا كرسعوني خيليا مالتي في أو دعمتنا مخانسي أيرد كاني مالتي لازم يتسألنا له أو دعمتها للنيلكا انت حرتا تدالي خالص أني حاجة ولا تابرنا يا أخذتكو تابرنا مسكورس بنا بريلا نحرقو في الكامس دقيقة حداركا نحرقو في الكاتزاناكي أخا السون أخلي مالتي يكونن كتايز بحالا يكونن كنزي خلون تروفن سل نقربا يكونن أو دامت مالت بتازلتك تدسيتك أخطوع الكلخا مالتي سلسي كورات حوات أو دامت كم تزرعهمو كبز بلاقينا نوع زلنا ولا بصراحة نوعال ولا تمرت دا نوعال مبر عين قد فين ينايلنا زلنا مالتي كورات حواتي سلسي كم ستريا زلخن كم زتريا زلخن دولتنا خد كفاتيا دولت أنا خمسة لكم كل كيزي كم ناي سدرانا كم ناي عدنا قال يدس بلاني سلازي بخو من قد خاق نخيدا لنا مالتيو بابا يوار خلنا لهم ستري وزلهم زي تسقايو كنت زوالكم وحدة ساعاتي نيرو مالت 3 ساعات 6 ساعات نفرق عن إنا كوفيلنا بحنساب مالتي جن أبزن وشتي 3 ساعات 3 ساعات سي انتي عينت تايز بهالكيرنا مالتي بقى سيحقنا تتقاويتنا كاب كله دما نتصاوينا مالتي حسبوه 3 ساعات كاب كله كاب مطوق تليفون دحين اينا كاب حسابات بقى تزنبرتنا غزي ازيا دستبل غزي انا احلفنا مالتي كبرات حوات سلازي دلوتنا تودي يا حجي نطحلو دما اتينا لنا طحلنا اخنا ودقاينا سلازي كبرات حوات كم تزبالكو خن نمزكار زاكل طراي بقى نزكار زاكل نعنا خادس بلنا أو دامتنا
كمزي جينا هتصبينا بهنزان نحلفها خلنا أزي جسي بلنا مالتي كمزي انت زي جبرنا خا بك عم تزول كوخن بنانا تيا صففتي قرص بنحن باشانا عمببانا قبرا بيلنا بنانا قبرا بيلنا دقنا خفا بيلنا سب حدار تخينا سب أينا قلنا خفا بيلنا بتك بتزلتنا مالتي بتزلتنا نحقوس مالتي كبرات حواتي معناتهم تخونه كمزي كيرنا خندالو خلنا أزيد تسبلي مالتي نزل نجارات زيك تدالو خلها زولو مالتي كاب حسابي خد تقالاقل مالتي كاب جنكات تقالاقلي خا بزح نجارات مالتي معناتو أبده بخا أبسرح خازلخا ما أسودو زي أخ السلطة زي أخ جبرا قال ندابلك بيزس لا تخون كبرات حوات بفلايتن أب جزانو علمالتي وكل عتحيزنا كابت مرتنا تزخونا كابت سراح قال زلنا كل جزء نجزانا زخون نجار كل جزء بك أدخم زلو أبكشنيس بيزخن كونا لنا بيزخن كونا لنا حبلكن كل خسي مرة دايزن بهذا يكون جن كاب سراح كابت يزخون حسابات كاب جنكات نقالا كللو كخون علو مالتي كلاتنا وفيلنا عندك ناديو نبعلنا دي استفعل عليه حسابات النامت أنا عند حدا ننقص كوينا بزح نجارات نقول لنا مالتي هم تصور كوخنا سلازي كبرات حوات أزازنا برات الناس ساعات نحن حجي بزح هنا تدسيتنا بزح تحققنا مالتيو سلازي حصيراتنا خمان كم تزوركم ربع وعيلة مالتي قدام تتغون يرا ما محاضرنا نيرنا مالتي سلازي كبرات حوات زيا حجي ما تحلو توديا تحلو توديا نابل صفحنا خا مالتي ستيب باي ستيب يزلو وما نغادم برو بيننا رودينا يخلو نغادم بلو أطرفنا خبرات حوات أطرفنا سلازي كبرات حواتي بدقامر حس عود عامتي كبرالنا مدحاني ألم بونت ناي سلامو ناي كسانت يكبرالنا كابزلنا يو بقى ندعي أنا بتعمي ديك أولوز كل نجارات نوريا زلنا جنكت انترفي بقى تقبر نجار زي بالكا عقلي صبت تزي كوينو والحنت مالتي سلازي كبرات حوات كلاتنا ببسلنا يو صلت كيرنا سدتنا خحصرلنا نفتم نفتوم ولدنا خرخبنا اتي أب سدت كرتت بزلو منسينا بچنقات ريو بخالي ببزح نجارات دي فوت ستريس غيرلو فوده صرقيا زحدر زوعل منسياتنا عدمكم اللسنا مالتيو بونت بزح خاطري بزح نجاري خا تعزى مالتي سلازي تقلل بزباله سدتنا يحصرالنا خبرات حوات سدتنا يحصرالنا مستم نفوتوم ولدنا أفتي بايت عدنا كم دس بدلنا تزاريبنا نزاربلو نخيل قبقان قانا كرعل نخيل بيتنا عدنا نملسنا كبرات حواتي رحس حدش عامت رحس لدت دابلنا رحس لدت كم زن عامت بسلامة نحنا يمزب لهم زلو كبرات حوات سلازي أنا خامل أختم كم حلال فلم أمو كان ستريو أزلخن أزيدس بزبالة ريو أزلهم مالتي حكي حيش كم تزوركم حتيرنا ينعنا حاتيرنا ينتغنا جنت أففتن تعمتن كا نيرا مو كم زخماي تحبسكم وعيكم كتكونوا كبزح حسابات تلاقيكم وعيكم كتكونوا تسفاي جبر كبرات حواتي يا أنتي مو أنتي ندعي بقى أسدت كين كخبيدي كبيديو كمي كم زلو فلت إيجن تقارسي بقى خنك على سينا زلنا مخنياتو بخوم خسعرنا يبلون عند حتى نفسنا وادي عناسي كالي نجارون كمت الناس اللي زخ الكبرات حواتي نفسنا ينوادق قبلك نزخب في الليل كانستي حواتي كم زعينت في الليل أو دعمت نسالي كم سكبر بيلنا قرابتنا حواتنا نحرس قبل اليوم كوينم ديوم ويستتقوم نجارات نحرال اليوم كوينم ديوم ولا نجراس نكتب لنا أبجزهم تصبحهم صراحة بيلكم بالعزم حواتي كنبلهم في الليل بكزي أو دعمتات نحنا تدسيتنا خنوع لنا قرابتنا استتقوم ويرما زحاممو
እንድሕርዳ ምቕል ኣቢልናዮም ዓብዪ ዓስቢ እዩ ዘለናሞ ከምኡ ክንገብር እግዚኣብሔር ኣምላኽ ፀጉኡ የብዝሓልና ይሓግዘና ብእውነት ኣነስ እዞም ሰናይ ዝገብሩ ረብሲ ብጣዕሚ ቅዱስ ቅን ዝሕዘኒ እሞ ሰናይ ንክገብር እግዚኣብሔር ደግፈንን ይሓግዘንን መውፀለትኩም ከዓ ይፈለየኒ ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋት ብጣዕሚ እየ ዝብህጓ ኣነ ሰናይ ነገር ምግባር ማለት እዩ ስለዚ ክቡራት ኣሕዋት ርሑስ ኣውደ ዓመት ብድጋሚ ርሑስ ኣውደ ዓመት ኣምዘ ንሪኦ ዘለና ማለት እዩ ተወልደ ጎይታ ኣብ ቤተልሔም ምድረ ኤፍሬታ ተወልደ ጎይታ ኣብ ቤተልሔም ምድረ ኤፍሬታ ተወልደ ጎይታ ኣብ ቤተልሔም ምድረ ኤፍሬታ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ተወሊድልና ንዓና ንምድሓን ሓጢአትና ንምድምሳስ ከምቲ ቃል ዝኣተወላ ቃሉ በተግባር ንኸሪአና ሰብ ኮይኑ ከተወሊድልና እሞ ከምቲ ዝበልክዎ ማለት እዩ ሕጂ እውን ሰላሙ ልኢኹ ካብዚ ዘለናዮ ዓዘቕቲ ካብ ዘለናዮ ሓሸውየ የውፀና ንዘን ክቡራት ስድራ ቤተይ ትሪእዎን ዘለኹም ኩሉ ግዜ ካብ ጎድነይ ዘይፍለዮ ማለት እዩ መሓዙተይ ወለደይ ኩልዮም ንዓይ ማለት እዩ ስለዚ ከምዚ ንዓመታ ብሰላም ያፅንሐና እንዳበልኩ ክሳብ ካልኣይ ቪድዮ ንራኸብ ሰሰናዩ ብሩኽ ቅነ